ابدا عندي. لا لا عندي. هي كانت واقفة وين؟ وين بيتك؟ وين بيتك؟ بيتي الخيمة البيضاء. بعيد؟ لا لا، خيمة البيضاء هون. الدواعش يجوا بينات القرى كمان، يجوا يهاجموا. يعني هاي حصرا اللي مشان حمايتكم في بهالطرف رفاق، بتعرفوا في هون رفاق، في هون رفاق، اذا بيجوا انا احنا نكون قدام مو انتم. مشان هيك بس بيخلص الحمله راح ترجعوا على بيوتكم. ايش يعني مسافة قسمناهم. ايوه قسمناهم اربعة، يروحون يجيبون اغراضك كلها جاي. تمام؟ سيارتين بس. تمام. هلا الله يوفقكم، الله ينصركم ان شاء الله. والله بالنسبة للأمور تمام كويسة، قوات سوريا الديمقراطية ما قصرت معانا، والله يديم اياهم ان شاء الله. معونات واكل، ويعني صحيح الامور شوي للساحه ضيقه، بس يعني ماشي الحال، شوي شوي عم يحسنون الامور، وعم ان شاء الله بكره يقطعوا العالم اللي بده يروح على مكان يقطعونا على اهلنا ان شاء الله. وما قصروا، الله يعطيهم العافية، ومن احسن يعني عاملونا معاملة جيدة جدا، وعاملونا معاملة كويسة، وما قصروا مع الناس ابدا نهائيا. والامور تمام يعني بشكل عام الامور تمام، ما في اي تقصير ولا في اي شيء، وامان وراحة واطمئنان، ومن من جميع ومن احسن ما يكون.